السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان والأخوات الكرام، مرحبا بكم في حلقة جديدة من أخبار إيطاليا. الحلقة الأولى من شهر 12 غادي نشوفوا فيها بزاف المواضيع. لذلك اليوم غادي ندويو إن شاء الله على القرعة ديال سكونترينو اللي رسميا من اليوم ممكن أنكم تاخذوا الكود. العملية راه غتبدا من هنا لشهر، لذلك راه باقي لكم من هنا لشهر تاخذوا فيه الكود، والعملية كتستغرق 10 ثواني. ولكن في هذا الفيديو غنشرح لكم جميع المسائل اللي كتعلق بهذه القرعة، وشنا هما الجوائز والتاريخ ديالهم وكيفاش تشاركوا. وحاجه اللي مهمه، سولت حتى امام اللي معروف بزاف هنا في ايطاليا على واش حلال ولا لا، واكد لي بانه حلال. غنتكلموا على هذه النقطه مزيان، وغنتكلموا على دخل الطوارئ. ابتداء من اليوم رسميا الليمبس غتبدا عمليه الغربله، يعني الغربال غيبداو غتشوف شكون هما الناس، وغتبدا دير الكونترول شكون هما هاد الناس اللي كيستحقوا انه ياخذوا وشكون اللي ما يستحقش ياخذ، وغادي نشرحوا هذه النقطه. وثانيا غنتكلموا على الناس اللي تبلوكا لهم الخلاص ديال الراديو ديال تشيتادينانسا. كاين اللي تبلوكا ليه في شهر 10، كاين اللي كيتبلوكا ليه في شهر 11، وغادي نقول لكم الحلول اللي كاينه وعلاش. وكذلك غنطرقوا للموضوع ديال الجنسيه. كنا تكلمنا في اخر الاسبوع الماضي وقلت لكم انها غدوز من 3 سنين الحاليه وغتولي عامين، المده اللي كتستغرقها باش الجنسيه تخرج لك. قلت لكم انه نهار الاثنين غيتم التصويت في البرلمان باش يولي هذا القانون الرسمي، ولكن هذاك العفريت ديال سالفيني كيدير العرقله وكيدير شويه ديال التشويش في البرلمان. غنتكلموا علاش وكيفاش وامتى غادي يمكن انهم يصوتوا على هذا القانون. غنتكلموا كذلك على الحاله الوبائيه في ايطاليا اللي كتحسن، والحاله في المغرب حتى هي كذلك. وغادي نمشيو نشوفوا واحد القصه اللي طريفه جدا يا اخوان. واحد السيد هنا في ايطاليا تناقش مع مرته، وغادي تشوفوا اشنو دار. وهو اول خبر غنبداو به. وقبل ما نبدا كنبغي نشكر جميع الناس اللي كتفاعل مع الفيديوهات بلايك وبالتعاليق، والناس اللي ما مشاركاش في القناه اشتركوا يا اخوان باش تبقاو توصلوا بجديد اخبار ايطاليا ان شاء الله. ديما يا اخوان كنتكلموا على اخبار اللي هي جاده بزاف ومعقوله ويعني داخله في الجد، ولكن اليوم غنشارك معكم هذا الخبر اللي صراحه يعني انتشر في مواقع التواصل الاجتماعي وشويه كوميدي، واخا السيد بقى فيها واحد شويه. لذلك يا اخوان اشنو وقع في مدينه كوم اللي في الشمال ديال ايطاليا؟ السيد تناقش مع الزوجه ديالو وخرج يجيب ليه دويره، يعني بغى يحيد عليه داك القلق وداك العصب اللي عنده. خرج يجيب واحد الدوره جنب الدار، وبقى غادي كيتمشى حتى غيلقاوه البوليس من بعد اسبوع فين؟ في مدينه فانو. يعني في الجوج الليل الكرابينير غيلقاو. شوفوا شحال ضرب ديال الطريق يا اخوان: كومو، ميلانو، بياشينسا، بارما، مودينا، بولونيا، وبقى غادي حتى وصلوه في فانو اللي كاينه في ليمارك. يعني ضرب واحد 450 كيلومتر على رجلو يا اخوان. من وقفوا البوليس قال لهم يعني تناقش مع الزوجه ديالي وخرجت، وما كانش حاس انه راه ضرب ديك الطريق بزاف، يعني لدرجه انه قال لي ما انا راني مزيان بخير ولكن واحد شويه عيان. عاود للبوليس بلا انه يعني راه الناس صلاو فيه في الطريق وعطاوه الماكله وعطاوه الاكل وكل شيء. لذلك يا اخوان الخبر اللي يعني انتشر كثير في مواقع التواصل الاجتماعي ضحك بزاف الناس. التعاليق اللي كانت ما نعاودش لكم يا اخوان، غير تعليق يضحك اكثر من اخر. الزوجه ديال هذا السيد دارت واحد الدينونشه بالاختفاء ديال الزوج ديالها الحد اللي داز. عيطوا لها البوليس مني لقاو مع الجوج ديال الليل بطبيعه الحال ما زقلوش، عطاوه مولطه. علاش؟ حيت كاين حظر التجوال من وراء 10 ديال الليل حتى 5 ديال الصباح، هما لقاوه في الجوج ديال الليل يا اخوان. لذلك عطاوه المولطه ديال 400 اورو، وبطبيعه الحال لوطيل. الزوجه ديالو مشات تجيبو من لوطيل يا اخوان، ركبت في السياره وضربت ديك الطريق كامله، وتفاجات بانه كاين 400 اورو ديال المولطه وكذلك الثمن ديال اللوطيل اللي جلس فيه. وربما يكون هذا السبب للخلاف القادم بيناتهم، يعني مولطه وتزيد عليها لوطيل. لذلك يا اخوان الزوج بطبيعه الحال البوليس راه داو حتى الكويستورا باش يتاكدوا منه واش واعي ولا ماشي واعي. بطبيعه الحال لقاوه في الوعي ديالو الكامل وما عنده حتى شي مشكل. ولكن هذا السيد كل ما وقفوش البوليس ربما كان يوصل حتى لتونس يا اخوان على رجليه وما عندوش مشكل. فيما يخص يا اخوان القانون ديال المهاجرين ديال السيغوريتسا واللي فيه القانون ديال الجنسيه، في اخر الاسبوع الماضي كنت قلت لكم انه الجنسيه غدوز من 3 سنين لسنتين، انهم غيصوتوا الاثنين. والبارح بزاف الناس في التعاليق قال لي امضره كيفاش داز داك التصويت. كاين خبر زوين وخبر خايب. الخبر اللي زوين هو انه كيف ما راكم عارفين يا اخوان البرلمان متشكل من 2 غرف: مجلس النواب ومجلس المستشارين عندنا في المغرب، ولا مجلس الشيوخ هنا في ايطاليا. البارح التصويت اللي كان في مجلس النواب داز والحمد لله، 298 برلماني صوتوا نعم و224 صوتوا لا، ولكن القانون داز في مجلس النواب. دابا البارح كان من المفترض انه حتى مجلس الشيوخ يصوت واش ولا لا، ويعني راه غادي يصوتوا نعم، هذه راه ما فيهاش يعني الشك.
ولكن يا اخوان لا ليغا نورد وكيف ما قلت لكم سالفيني كيوعد بلا انه غادي يعرقل الخدمه ديال البرلمان، داروا واحد السياسه شيطانيه. علاش؟ قدموا يا اخوان تريتشانتو اورديني ديال الجورنو 300 مساءله اللي خاص الحكومه تجاوب عليها في البرلمان اللي خاصه بهذا القانون. لذلك اللي باش تعرفوا يعني باش نوضح لكم احسن، هو انه الحزب ديال جورجا ميلوني وديال سيلفي بيرلوسكوني اللي هما في المعارضه قدموا 30 مساءله، وهذيك 30 مساءله جاوبوا عليها البارح يعني اثنين. دابا حاليا عندهم 284 مساءله اللي قدمتها لا ليغا نورد واللي خاص الحكومه تجاوب عليها. لذلك خاصهم يخدموا بزاف باش يبقاو يجاوبوا على هذه المساءلات، باش يمشيو يصوتوا في مجلس الشيوخ. وباش يجاوبوا على هذه المساءلات كاملين يا اخوان خاصهم ساعات كثيره من العمل. وخاصكم تاخذوا بعين الاعتبار انه غدا كاين وزير الصحه اللي خاصو يمشي يدير المداخله ديالو في البرلمان باش يشرح لهم القانون كيفاش غيجلبوا الايطاليين، وباش يشرح القانون ديال كيفاش غادي يتعاملوا مع الازمه الصحيه في الاعياد في النطال وفي البيفانا يا اخوان. لذلك كاين التدخل ديال الوزير اللي غيحيد لهم الوقت للخدمه، وكاينه امكانيه انهم يوليو يخدموا بالليل باش يسرعوا في الخدمه ديال هذه المساءلات اللي قدمها الحزب ديال سالفيني. ولكن يا اخوان الحاجه اللي خاصكم تكونوا متاكدين منها هو انه المساله ديال التصويت راه غير مساله وقت. راه لما صوتوش اليوم غيصوتوا غدا، يعني اخر اجل ربما يكون السبت ولا الاسبوع القادم، ولكن من هنايا للسيمانه راه 100% غيصوتوا بنعم، والقانون ديال الهجره غيتصادق عليه في البرلمان وغيولي قانون. وديك الساعه سالفيني يمشي يضرب راسو مع احسن حيط كاين في الطاليان. هذه كونوا متيقن منا اخوان. من بين الاشياء اللي جديده وصراحه اللي غتدخل بالجديد على المهاجرين هو انه كما قلنا فيما يخص الناس اللي كيحرقوا في البحار واللاجئين السياسيين واللاجئين يعني الانسانيين، هذوك كاينين القوانين اللي صراحه غتغير لهم بزاف الاشياء. وفيما يخص الناس اللي كيطلبوا الجنسيه اللي حاليا باغي يدفع طالب الجنسيه كنقول ليه يتسنى حتى لهذا القانون يولي رسمي، حيت كاين فرق بزاف انك لا دفعتي دابا غتسنى 36 شهر 3 سنين، الا دفعتي من بعد ما يدخل هذا القانون حيز التنفيذ غتسنى غير عامين. لذلك تسناو شويه اخوان ما تدفعوش دابا. وحاجه اخرى هو الديكريتو فلوسي، كتعرفوا القانون ديال الكونطرات اللي سنويا كيكون، وهذا كل سنه كيقول لك بغينا 24000، هذا العام قال لك بغينا 32000 شخص يجيو يخدموا في الطاليان. القانون اللي داروا دابا يا اخوان، وهذا القانون اللي غيصادقوا عليه، وهذه الحاجه ما عرفتش واش زوينه ولا خايبه، هو انه داروا قانون باش انه ما يكونش حد للناس اللي يدخلوا الطاليان، ما يبقاوش يديروا داك الحدود ديال بغينا 24000 ولا 32000. وربما وهذا الشيء راه باقي ما واضحش يا اخوان، ولكن من يولي داك الشيء رسمي غادي نطرقوا ليه، ربما غيولي اللي دفع غيولي ياخذ الفيزا باش يجي يخدم هنايا، وما يبقاش حدود الناس اللي تجي تدخل. انا جاتني غريبه هذه النقطه، حيت بطبيعه الحال الصحيفه اللي تكلمت على هذا الشيء بزاف هي الجورنالي كيف ما قلت لكم راه صحيفه يمينيه بزاف ديال سيلفيو بيرلوسكوني ومتقربه من سالفيني، لذلك غتشرح داك الشيء اللي بغات وبالطريقه اللي بغات. يعني الهضره اللي كيقول بلا انه غيكون المهاجرين يدخلوا بلا حدود انا ما مصدقهاش، ولكن نتسناو حتى القانون يولي رسمي اخوان ونتكلموا عليه. فيما يخص اخوان اللوطريه ديال سكونتريني او القرعه ديال سكونترينوات، راه اليوم رسميا ممكن انكم تطلبوا الكود اللي غتوليو تستعملوا باش تقيدوا في هذه اللوطريه وفي هذه القرعه. وقبل ما نمشيو نشوفوا الكود وقبل ما نشوفوا جميع الامور اللي متعلقه بهذا الشيء، بغيت نقول لكم بلا انه سالت يعني الامام ديال مدينه فيرانس على واش حلال ولا حرام، حيت بزاف الناس كتقول لا راه حرام لا راه محال واش حلال. لذلك اخوان حلال جدا. علاش؟ حيت ماشي قمره، قرعه. والحاجه اللي مهمه بزاف هو انك انت ماشي كتمشي تشري الماكله باش تاخذ سكونترينو باش تشارك في القرعه، لا انت كتمشي تشري الماكله حيت غادي تشريها غتشريها كيف كانت القرعه كيف ما كانتش. الكون انه كاين واحد الامكانيه انك تشارك في القرعه، هذا الشيء ما كيحرمهاش. علاش؟ حيت ما كتريسكيش وما كتقمرش وما كتحطش شي فلوس زايده باش تشارك. مثلا كون كانوا قالوا لك غتزيد واحد 50 سنتيم باش تشارك، فهذيك العمليه راه غتولي حرام، ولكن نتايا ما عندك حتى شي حاجه اللي غتريسكي بها. الوقيته اللي كتبغي تخلص كتعطيهم واحد الكود وكتقيد اوتوماتيك. الدوله من بعد كدير القرعه وكتهز الناس اللي ربحوا، وكاينه امكانيه انك تربح. يعني حتى لهنا كلنا متفقين. لذلك اخوان ما تعرفوا حتى نتوما تكونوا من المحظوظين. نمشيو نشوفوا القرعه دابا حاليا. واول حاجه غادي نشرحها لكم هو انه يا اخوان كاين فرق ما بين القرعه ديال سكونترينوات وكاين الفرق ما بين البونص ديال الكاشباك والسوبر بونص كاشباك. السوبر بونص كاشباك كيتعطى ل 100,000 شخص لكل 6 شهور في 1500 اورو. الناس اللي غيستعملوا لاكارت بزاف، وهذه وشرحناها. البونص كاشباك كيرجعوا لك 10% على داك الشيء اللي كتقدى لحد اقصى ديال 150 اورو في كل 6 شهور. وكاين دابا حاليا في هذا الشهر ديال شهر 12 غيبدا ان شاء الله نهار 8 من المرتقب غادي يديروه لكم حتى في شهر 12 حتى هو فيه 150 غيرجعوا لك 10%. يعني الا خسرتي 1500 اورو غيرجعوا لك 150.
وهذا وشرحناه. وعادش كاينه القرعه ديال السكونترينوات. القرعه ديال السكونترينوات ساهل، وحتى في الموقع الرسمي ديالها كيقول لك بلا انه راها نون تي كوستا نولا، ما غادي تخسر حتى شي ريال من جيبك باش ديرها. وحاجه اخرى اللي كنبغي ناكد عليها هو انكم ما خاصكمش تحتفظوا بالسكونترينوات، حيت كاين بعض الناس اللي كتظن انها خاصها تخزن سكونترينو كدليل وداك الشيء. لا يا اخوان، السكونترينوات غتبقاو تعاملوا معاهم كيف ما ديما، يعني كاين اللي يلوحهم كاين اللي كيحتفظ بهم. المهم مني غتمشيو لهذا الموقع اللي هو رسمي سميتو لوتوريا ديال سكونتريني.gov.it، غنخليه لكم في التعاليق وغنخلي لكم الرابط تحت الفيديو. غتكليكيو على بارتيشي باورا اللي مكتوبه هنايا، غتمشيو ديروا الكوديشي فيسكالي ديالكم هنايا، انا غنكتبو دابا. كيديكلاري بلا انك راك شفتي القوانين وداك الشيء، كتكتب هذا الكود اللي هنايا، وفي الاخر كيعطيكم هذا الكود يا اخوان، اللي يعني سهل جدا. ممكن انكم تسكاريكيوه، دير سكاريكا وتحطه في التليفون ديالك، وملي تبغي تمشي تتقدى ابتداء من 1 في شهر 1 وعرف الاماكن اللي عندهم، حيت بطبيعه الحال في السوبر مارشيات الكبار اللي حنا عارفين لاوروسبي، ليدل، لا سلونغا، الكوب، الكوناد، هذوك غيكون فيهم تقريبا. ولكن في المغازات وفي النيغوسيوات الاخرين اللي مشهورين بزاف راه غيكون فيهم، واللي صغار راه صعيب. علاش؟ حيت الماكينات اللي غيقبلوا هاد السكونترينوات كيف ما تشكى واحد الشخص اللي ما في الراديو عنده نيغوسيو قال لك غيكلفني 180 اورو باش نشري هاد الماكينه. لذلك حنا ما نظنوش انه الجزاره غيوليو يستعملوها، ما نظنش، حيت سكون الجزاره بطبيعه الحال ما كيستعملوش حتى لاكارت. الا بغيتي تخلص بلاكارت صعيب، قليل الجزاره اللي في الطاليان دايرينها، كنتكلم على الجزاره المغاربه. لذلك نتوما تقدروا تسكاريكيو وتقدروا تستامبيو في ورقه وتخليوه في البسطام ديالكم. لو لقيت اللي تمشي تبغي تخلص تجبدوا في ورقه وتدوزوا في الكاسه، هذه راه سهله. فيما يخص الجوائز اللي كاينه يا اخوان هي كالاتي. الجوائز كيف ما قلنا، السكونترينو اللي غتولي تستعمل غيولي يعطيك حق في كل اورو تخلص، غيولي يعطيك حق في بيي اللي غيشارك في القرعه. نعطيكم مثال، مشيتي تقديتي سبيزا اللي مولف كتقدى وخسرتي 50 اورو، هذيك 50 اورو اللي خسرتي غتولي تعطيك 50 بيي، وكل بي مختلف، كل بي فيه رقم اللي غيشاركوا في القرعه. ولكن حد اقصى اللي غيعطيوكم هو ديال 1000. مثلا شريتي واحد الحاجه ساويه 1200 اورو، مثلا حنا نديرو شريتي كوزينه فيها 1200 اورو، غيعطيوك غير 1000 بي، ما تقدرش تفوت 1000 بي. لذلك في القرعه غتشارك ب 1000 بي، وهذا الشيء راه مزيان. حاجه اخرى هو انه الحوايج اللي هما واصله للنص، مثلا شريتي واحد الحاجه دايره 2 اورو و49 غيعطيوك غير 2 بيات. علاش؟ حيت 2 اورو 49. شريتي شي حاجه اللي فيها 2 اورو 50 غتاخذ 3 بيوات. علاش؟ حيت فتي هذاك 49 سنتيم. لذلك راه سهله لحد هنايا. ما غيدخلوش في هذه القرعه كاع داك الشيء اللي كتشري في الانترنت. علاش؟ حيت الدوله كدير هذه القوانين اصلا باش تزعم الناس يوليو يشريو من المحلات التجاريه اللي هي في الزناقه وفي النيغوسيوات، وما يبقاوش يشريو من الاونلاين بزاف. وما غيدخلوش فيها حتى دوك السكونترينوات اللي قبل ما ديرهم كتعطي لواحد النيغوسيو كودي شي فيسكالك باش تسكاريكي في 730. مثلا ملي كتبغي تشري الدواء ولا كتبغي تخلص شي فيزيتا كتعطيهم الكودي شي فيسكالي باش تسكاريكي في 730. هذوك ما داخلينش. حاجه اخرى، هنا بطبيعه الحال القرعات متقسمين يا اخوان، كاينه الوحدات اللي عاديه وكاين وحدات زيرو كونتانتي. وهنا خاصكم تركزوا في العاديه اللي هي اورديناريا، غادي يشاركوا فيها الناس اللي تيخلصوا بالفلوس. هنا ماشي بحال البونص كاش باك اللي ملزم عليكم انكم تخلصوا بلا كارت، هنا ممكن انكم تخلصوا حتى بالفلوس العاديين. في هذه القرعه اورديناريا غيشاركوا فيها اللي كيخلص نقدا، وكيشاركوا فيها حتى اللي كيخلصوا بلا كارت، يعني كيشارك فيها كل شيء. وغتكون اسبوعيه وفيها 7 الجوائز ديال 5000 اورو، 5 المليون. في حين انها كاينه قرعه اسبوعيه اخرى ديال زيرو كونتانت كيشاركوا فيها غير الناس اللي كتخلص بلا كارت. يعني الا لاحظتوا الناس اللي كتخلص بلا كارت غتشارك في هذه وغتشارك في هذه، يعني كل ما خلصتي بلا كارت عندك الربح، من غير انه غيعطيك البونص كاش باك ديال 10%. يعني على ما بغيتوش تخلصوا بلا كارت، من غير انك تشارك في هذيك الاسبوعيه اللي فيها 7 الجوائز، غتشارك في الاسبوعيه اللي فيها 15 جائزه ديال 25 مليون لكل شخص. هذه اسبوعيه يا اخوان، من غير انه غتكون 15 جائزه للناس اللي هما يصحاب نيغوتسوات. مثلا الجزار اللي غيدير هذه العمليه وغينخرط فيها، الا جا عندك شي واحد مغربي يا اخي الجزار وخلصك ودخلتيه في هذه اللوطيريه في هذه القرعه، غادي كاينه واحد الامكانيه حتى انت تشارك في القرعه وتقدر تربح. اسبوعيا كاينه 15 جائزه ديال 5000 اورو، في حين انه كاينه قرعه اللي هي شهريه. هذيك الشهريه اللي غيشاركوا فيها الناس اللي كيخلصوا بالفلوس واللي كيخلصوا بلا كارت، كاينه شهريه وفيها 3 الجوائز ديال 30000 اورو، ديال 30 مليون غير 3. في حين انه هذيك الشهريه اللي فيها زيرو كونتانت غير صحاب لا كارت فيها 10 الجوائز ديال 100000 اورو، 100 مليون. الا لاحظتوا معايا في الشهر غيكونوا عندنا 10 الجوائز ديال 100000 اورو، 60 جائزه ديال 25000 اورو. هادشي من غير هذوك الاورديناريا، بلا ما ندخلوا الاورديناريا، يعني غيكونوا بزاف الجوائز. وزياده على هذا الناس اللي عندهم المحلات التجاريه غتكون عندهم 10 الجوائز ديال 20000 اورو في هذيك ديال الشهريه اللي فيها زيرو كونتانت.
هذيك اللي سنويه غيكون وحده اللي كيشاركوا فيها الناس اللي عندهم لاكارت والناس اللي كيخلصوا بالفلوس يعني عاديه، وفيها جائزه وحده ديال مليون ديال الاورو يعني مليار. في حين انه هذيك اللي فيها زيرو كونتانتي وكيشاركوا فيها غير الناس اللي عندهم لاكارت غتكون فيها جائزه وحده اللي فيها 5 المليار. تخيلوا معايا واحد غيربح 5 المليار في الاخر ديال السنه. لذلك يا اخوان، فيما يخص الناس اللي يعني عندهم هما المحلات التجاريه ولا حلاقه وداك الشيء وشاركوا في هذه العمليه، غيكون بالامكان ديالهم يشاركوا في الجائزه السنويه اللي غتكون وحده غتمشي لواحد الشخص اللي غيربح مليون ديال الاورو يعني مليار مغربيه. فيما يخص القرعات امتى غتكون هذيك الاسبوعيه غتبقى دار كل خميس، يعني كل خميس غتكون قرعه. هذيك الشهريه غدار نهار 11 في شهر 2، 11 في شهر 3، 8 في شهر 4، 13 في شهر 5 وهكذا. في حين انه هذيك السنويه غدار في الاخر ديال السنه. لذلك يا اخوان راه كيف ما وريتكم غتدخلوا لهذا الموقع غدير بارتيشي باورا وغدير الكوديشي فيسكالي ديالك وغتاخذ الكود، يعني ما غتستغرقش حتى 10 ثواني. الخبر اللي جانا اليوم يا اخوان على الراديو ديال تشيتادينانسا داخل المواطنه خبر ممتاز. علاش؟ حيت اليوم رسميا ليمبس كيولي عندها الحق انها تدخل تشوف المعلومات ديال الناس اللي كتستافد من هذا الراديو ديال تشيتادينانسا. لذلك غتولي تعرف شكون اللي عنده فيه الحق وشكون اللي ما عندوش الحق وتحيدوا ليه. حيت لحد الساعه يا اخوان غير ممكن انه ليمبس تحيدوا لشي واحد حيت ما عندهاش شي طريقه باش تدخل تشوف المعلومات. هي كتقول لك على حساب ليزي ديالك وعلى حساب بزاف الشروط اللي بزاف الناس كتكون عندهم وكيمشيو يطلبوه، ولكن كاين بزاف الحوايج اللي ليمبس ما كتقدرش توصل لهم. من اليوم ان شاء الله رسميا غيوليو يوصلوا لهم. علاش؟ حيت الكارانتي ديال البرايفاسي اللي هي واحد المؤسسه اللي كتحمي المعلومات الشخصيه ديال الشعب الايطالي، اللي مثلا نعطيكم مثال، واحد المؤسسه ديال الدوله بغات تمشي تاخذ المعلومات ديال الشعب الايطالي، هذيك المؤسسه واش عندها الحق تدخل تاخذ هذوك المعلومات ولا لا؟ خاصها تاخذ البرميسو الرخصه من عند الكارانتي. هذا الكارانتي يا اخوان هو اللي كيعطيها الرخصه. لذلك ليمبس اليوم عادش خدت الرخصه، يعني هذه المؤسسه كتحمي الحقوق ديال الشعب الايطالي. وبطبيعه الحال القوانين راها كاينه قوانين ايطاليه وقوانين ديال الاتحاد الاوروبي، يعني خاصهم يحترموا القوانين الايطاليه والقوانين ديال الاتحاد الاوروبي. شنو هما هذه المعلومات اللي ليمبس غتولي تمشي تشوفهم؟ كاينين بزاف يا اخوان. غتولي تاخذ المعلومات اللي كاينين عند البلديات، اللي كاينين عند الجهات، اللي كاينين عند يعني باش يشوفوا واش عندكم طوموبيلات، واش عندكم ديور، واش في حقكم كاينين عقوبات سجنيه. حيت كيف ما لاحظنا في هاد الاشهر اللي دازت وفي هاد السنه اللي دازت ديال الراديو ديال تشيتادينانسا يا اخوان ناضوا فيه بزاف المشاكل، والمعارضه كتهاجم ديما هاد الراديو ديال تشيتادينانسا. علاش؟ وهذا الشيء راه صراحه يا اخوان حنا شفنا العديد من العائلات المافيوزيه كتستافد منه، العديد من الناس اللي كيديروا جرائم بشعه كيمشيو يشوفوهم كيلقاو العائلات ديالهم عندهم فيلات، عندهم سيارات كات عندهم يعني الغناء الفاحش، وكيمشيو يطلبوا الراديو ديال تشيتادينانسا وكياخذوه. هذا الشيء كيخلي انه يكون واحد الموجات ضد هذا الراديو ديال تشيتادينانسا. كيقولوا ما كاينش مراقبه وكيتعطى لاي شخص. الغوارديا دي فينانسا شحال قدها تراقب؟ راه كاين اكثر من 1.5 مليون ديال العائلات اللي كتستافد منه، يعني مستحيل انك تراقب كل شيء. لذلك كان واحد الهجوم شرس من المعارضه على هذا القانون. الحمد لله دابا هذاك الهجوم غادي نقلوا منه. علاش؟ حيت ليمبس غتولي تقدر تمشي تشوف المعلومات ديال الناس اللي كتستافد. الا كان عندك الحق غادي تخليه لك، لما كانش عندك الحق غتقطعوا عليك وغطلب منك هذاك الشيء اللي خديتي بدون حق. علاش زوين على انه الناس اللي محتاجه صراحه وما عندهاش وكتمشي تطلب الراديو ديال تشيتادينانسا غتولي محميه. يعني هذا القانون غيولي مضمون، غادي يبقى، يعني ما غيبقاوش يتهجموا عليه ويقولوا لا راه كنعطيوه المنواله، غيولي ياخذوا غير الناس اللي هي محتاجه، وهذا راه في الصالح ديال الناس اللي كتستافد منه وعندها فيه الحق. حاجه اخرى هو انه الكارانتي ديال البرايفاسي قال ليمبس ما غاديش تدخلي تشوفي جميع المعلومات، غيوليو يشوفوا غير المعلومات اللي هما محتاجينها. وغيكون واحد السيستم للمحافظه على المعلومات اللي غيوليو يدخلوا ليمبس يشوفوها. غيكون عندهم واحد المده زمنيه اللي غيراقبوا فيها المعلومات، ومن بعد غادي تقطع عليهم ديك المعلومات وغادي تمحى داك الشيء اللي شافوا. يعني المعلومات الشخصيه ديالنا غتكون محفوظه ان شاء الله. هذا الشيء ما كيعنيش انه الا كانت عندك واحد السياره غتقول لا غيحيدوه ليا، ولا كانت عندك الدار غيحيدوك، لا بطبيعه الحال غيشوفوك واش كتحترم الشروط ولا لا. وحاجه اللي هي مهمه في هذا الشيء كامل، كاين الناس اللي عندهم طوموبيلات كتسوى 80 90 مليون وكياخذوا الراديو ديال تشيتادينانسا. في هذيك الحاله ربما الليمس تمشي دير واحد المراقبه وتشوف هاد الناس اشنو الحاله الاقتصاديه ديالهم الحقيقيه. يعني هذا القانون دار غير من اجل المراقبه. ما كنقولش لكم بلا انكم نتوما اللي كتستافوا غيجيو يحيدوه لكم الا لقاو عندكم الطوموبيل، لا، باش يكون الوضوح يا اخوان. حاجه اخرى مهمه، الناس اللي كتقول لك تقطع لي الراديو ديال تشيتادينانسا وما عرفوش علاش. كاين اللي تقطع لي في شهر 10، كاين اللي تقطع لي في شهر 12، وكاين اللي تقطع لي في شهر 11 وباقي ما عارفينش. اللي خاصكم تعرفوا يا اخوان هو انه الراديو ديال تشيتادينانسا ممكن انك تاخذه لمده زمنيه اقصى ديال 3 سنين، يعني اكثر من 3 سنين ما تقدروش تستافدوا منه. ولكن هاد 3 سنين راه متقسمه على جزئين، الجزء الاول 18 شهر والجزء الثاني 18 شهر، ولكن بيناتهم خاص على الاقل يدوز واحد الشهر بلا ما تاخذ حتى شي حاجه.
لذلك اول الناس استافدوا من الراتب ديال شيتادينانسا، واللي كانت اول استفاده في شهر 4 ديال 2019، كنعاود نكرر شهر 4 ديال 2019 راه اخر خلصه غياخذوا هي ديك ديال شهر 9، وشهر 10 راه ما غاديش ياخذوا، وخاصهم يديروا الطلب باش يتخلصوا في الخلصه ديال شهر 11. لذلك الخلصه ديال شهر 10 غتنقصوها. الناس اللي خدوا اول خلصه في شهر 5 ديال 2019 اخر خلصه غتاخذوا هي ديال شهر 10، وديال شهر 11 الشهر اللي يلاه قفلنا ما غتاخذوهاش، غتنقصوها. لذلك خاصكم ديروا طلب في هذا الشهر هذا باش تستافدوا من الخلصه ديال شهر 12، وهكذا الناس اللي خدوا في شهر 6 راه غينقصوا الخلصه ديال شهر 12 وهكذا. لذلك هذا سبب. وكاين الناس اللي كتقول لك انا باقا ما وصلتش ل 18 شهر وقطعوا عليا. في هذه الحاله ممكن يا اخوان السبب يكون انكم ما جددتوش ليزي، يعني ما درتوش طلب جديد ليزي وحبسوا لكم الراتب ديال شيتادينانسا. النصيحه ديال الناس اللي باقا ما كملتش 18 شهر وتقطع عليها هو انها تهز التليفون وتعيط لليمبس، ولا ما جاوبوكمش يعني من بعد واحد يومين ولا 3 ايام سيروا عندهم المكاتب ديالهم وحاولوا انكم تلقاو الحل لهذا المشكل. يعني هذا هو الحل اللي غادي نقول لكم. لا ما تبقاو تقلبوا في الانترنت ولا يعني تقراو في الكومونتيرات ولا حتى حد ما غينفعكم. سيروا عندهم الا كنتو باقي ما كملتوش 18 شهر. كملتوا 18 شهر راه خاصكم تسناو شهر وتعاودوا ديروا الطلب. فيما يخص الحاله الوبائيه في ايطاليا اخوان راه بدات كتحسن على حساب جميع الخبراء، كيقول لك الحاله راه بدات كتحسن، ولكن باقي في المرحله اللي خاصنا ناخذوا فيها الاحتياط ديالنا بزاف. حيت الا يعني الواحد قال بلا انه صافي الحاله راه رجعت مزيانه وبدا كيخرج ثاني بزاف، راه غادي نرجعوا نبداو ثاني من الزيرو. حيت ماشي زعما كنسجلوا 200 ولا 300 حاله، راه كنسجلوا 19350 حاله في النهار. لذلك العدد الاجمالي كيولي 1,620,000. العدد ديال الوفيات راه باقي كبير بزاف، كنتكلموا على 785 حاله وفاه في اخر 24 ساعه. العدد الاجمالي راه غادي كيرتفع بواحد السرعه كبيره، كنوصلوا 56,000 حاله وفاه. فيما يخص الناس اللي كتشافى راه رقم ممتاز، كنتكلموا على 27,000 حاله شفاء، والناس اللي كتاخذ العلاج حاليا في ايطاليا راهم 779,000، اي بناقص 8500 شخص مقارنه بالامس. في حين انه العدد ديال التحاليل اليوم راه بدا كيرتفع شويه، كنتكلموا على 182,000 تحليله مقارنه بالامس اللي كانوا 130,000 تحليله. والاول مره النسبه كتكون نازله بحال الموكايه. البارح كانت 12.6 واليوم 10.6، يعني في كل 100 تحليله كنديروا تقريبا كنلقاو ما بين 10 حتى ل 11 شخص بوزيتيف في كل 100 تحليله. فيما يخص الانعاش كيقل عليه الضغط بزاف يا اخوان، ناقص 81 شخص كيخرجوا من الانعاش، والعدد الاجمالي كيولي 3663، في حين انه الناس اللي في المستشفيات كينقصوا وكيوليو 32811، اي بناقص 376. توزيع الحالات حسب الجهات فهو كالاتي: لومبارديا كنتكلموا على 4048، وكتلاحظوا بلا انه اللومبارديا ما بقاش كتسجل حالات كثيره. بيمونتي 1617، كامبانيا 1113، الفانيتو 2535، ليميليا رومانيا 1468، لاتسيو 1669، توسكانا 658، سيشيليا 1399، بوليا 1659، ليغوريا 339، ترينتينو التو اليجي 250، والفريلو فينيتسا جوليا كتسجل 736. في حين انه ليماركي كتسجل 337، لابروتسو 396، لومبريا 144، سردينيا 420، كالابريا 318، والبازيليكاتا 156، الفالي داوستا 25، والموليزي 60 حاله. فيما يخص الحالات في المغرب يا اخوان، الموقع اللي مولف كتشوفوا يوميا راه باقي كاع ما تجدد، ولكن نقدروا نقولوا بلا انه اصابات في اخر 24 ساعه كنتكلموا على 3508 مقارنه بالامس كاين واحد الارتفاع اللي هو تقريبا ديال 1000 شخص. فيما يخص الناس اللي يعني تشافوا في اخر 24 ساعه كنتكلموا على 4902 اللي هو رقم ممتاز جدا. والعدد ديال الناس اللي توفوا للاسف كنتكلموا على 62 شخص. فيما يخص الناس اللي كتاخذ العلاج راها 43736، يعني هذا الرقم مازال كينزل، ولكن الحالات الحرجه او الخطيره راه كنتكلموا على 116 حاله. بهذا يا اخوان كنكون وصلنا لاخر الحلقه، تهلاو في ريوسكم والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.